السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم قناة خبيرة الوصفات منى الحسيني، وحشتوني يا أحلى متابعين في الدنيا. النهاردة هعمل معاكم غسيل السجاد من غير تعب ولا مجهود، وبطريقة مختلفة وحصري عندي أنا وبس. تعالوا معايا ونشوف هنغسلها ازاي. ورجعت لكم تاني، هنغسلها في الغسالة زي ما انتوا شايفين، وده حصري عندي أنا وبس. هتقولوا الغسالة السجادة هتتغسل في الغسالة عادي؟ هتتغسل في الغسالة عادي. هقول لكم الاول انا عملت ايه علشان ما حدش يدعي عليا. انا عملت الاول، جبت السجاده زي ما انتم شايفين، وخدتها وكنستها كويس جدا وحطيتها في الحمام، فتحت عليها الدش لحد ما نزلت ترابها خالص. وبعد كده خدتها وحطيتها، تنيتها على 2 وحطيتها في الغساله زي ما انتم شايفين. هتتغسل وهتطلع زي الفل، والكسره دي اكيد هتتفرد عادي من غير ولا تعب ولا مجهود منك، وهتغسليها بمنتهى البساطة. بس الناس اللي عندهم غسالة بابها من فوق، تمام. وتعالوا نشوف مع بعض الفلتر بتاع الغسالة بعد ما السجادة اتغسلت فيها. تعالوا نشوفها طلعت ايه. شايفين طلعت ايه بعد غسيل السجادة؟ بصوا ده اللي طلع منها. عشان تتأكدوا بس ان انا غسلتها في الغسالة يعني. تعالوا بينا بقى نشوف السجادة بعد ما طلعتها من الغسالة شكلها ايه. ورجعت لكم تاني بعد ما الغسالة خلصت الدورة بتاعتها. شايفين؟ الصلاة على النبي، يعني احنا ولا اي ولا زي السجادة اتغسلت وبقت زي الفل. دلوقتي هطلعها من الغسالة وهوريها لكم علشان تتأكدوا ان انا والله العظيم ما بكذب عليكم. انا فعلا غسلتها وهي خلصت الدورة بتاعتها. هطلعها من الغسالة وهوريها لكم ان هي نظيفة وبقت زي الفل. ورجعت لكم اهو بعد ما انا حطيتها على ترابيزة المكوى. بصوا ما شاء الله، يعني يا رب تكون واضحة. والله طالعة زي العسل، ولا فيها كتل ولا فيها تراب، مغسولة زي العسل. انا بس هسيبها تتهوى شوية على ترابيزة المكوى، تمام. وبعد كده هحطها على البلكونة. بصوا من غير ولا تعب ولا مجهود. زي ما قلت لكم هتحطوها في الغسالة. هتحطوها الاول في الحمام، يعني تكونوا كنسينها تمام من التراب. وبعد كده هتحطوها في الحمام، تفتحوا عليها الدش، هتسيبوها لحد ما المية تنزل خالص زي ما انا عملتها، لحد ما المية تملى السجادة كلها والترابة اللي فيها الناعمة دي تنزل خالص. وبعد كده انا تنيتها، يعني انا بقول لكم الطريقة اللي انا عملتها. وبعد كده تنيتها وحطيتها في الغسالة. ربطتها، انا كنت خايفة ان هي تتفك في الغسالة وهي بتدور في الدورة السريعة بتاعتها. رحت حاطة معاها شريطة، يعني ربطها بشريطة. بس الحمد لله ان هي ما فكتش يعني في الغسالة، وطلعت زي ما انا عاملاها. شايفين؟ هي السجادة يا جماعة يعني طويلة، يعني انا سندها بس عشان الترابيزة ما تقعش. الطول بتاعها من ورا، كمان من ورا الترابيزة، تمام. بصوا، واطرافها كمان مغسوله. هي اوريدي اصلا هي تكون اوريدي اصلا هي ناشفه من الغساله، بس زي ما قلت لكم، بس ان هي لازم تتحط في الهواء، لازم تتنشر على البلكونه علشان الشمس تدخل فيها كده وتنقيها يعني. بس هي مش محتاجه اصلا اي حاجه، يعني انا حطاها على الترابيزه كده بس. هي والله العظيم ناشفه، طالعه من الغساله بسم الله ما شاء الله، ولا فيها اي حاجه، ونضيفها تماما. هتحطوا المسحوق اللي انتوا عايزينه. حطيت لها اريال، وحطيت لها اوكسي، وحطيت لها برسيل جل.
والله طلعت، بص يعني طلع ريحتها حلوة وجميلة جدا، يعني الريحة بتاعتها فظيعة من النظافة. بصوا انا مبسوطة ان انا ما تعبتش فيها، يعني انا كنستها وحطيتها في الحمام، سبت الدش مفتوح عليها لحد ما نزلت الترابة الناعمة، وتنيتها وحطيتها في الغسالة بمنتهى السهولة، طالعة من الغسالة زي الفل، وبتلمع وبتبرق ومش محتاجة اي تعب ولا مجهود مني، واختراع يا كوتش وحصري عندنا وبس. نونا الحسيني، غسلت السجادة في الغسالة. بس يا جماعة لازم تكون الغسالة بتاعتكم بابها من فوق زي بتاعتي بالظبط توشيبا، علشان مفيش واحدة تحطها في الغسالة اللي بيبقى بابها اللي هي مثلا غسالة ايديال او بابها مش من فوق والسجادة بتاعتها تبوظ، فمحدش يدعي عليا يعني. انا قلت لكم لازم تكون غسالة بابها من فوق زي الغسالة بتاعتي توشيبا. ومتنسوش بقى اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وتكتبوا لي في الكومنتات رأيكم، واللايك يا جماعة اللايك. كانت معاكم نونا الحسيني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.